فاهيتا الدجاج أطيب أكلة تتحضر بدقايق، شقد ما أقول لكم طيبة ما أنطيها حقها، كلش طيبة، وطعمها أطيب من اللي نشتريها من المطاعم. طاوة على النار ضفت شوية زيت وضفت صدر دجاج مقطعته شرائح بهذا الشكل، ما متبلته مسبقا، بس ضفت له ماجي خضار اللي أني سويته وياكم، وضفت له شوية من البابريكا وملح. قلبته كلش زين إلى أن نشف ماي مالته واستوى وانحمس كلش زين. آخر شي ضفت شرائح من البصل والفلفل، فلفل ألوان أو أخضر براحتكم. وآخر شي طبعا الفطر من أساسيات الفاهيتا، بس انتوا إذا ما تحبوا براحتكم. غطيته شوية حتى يذبل الفطر ويستوي، ومن ذبل الفطر وحمسته زين آخر شي راح أضيف تقريبا ربع كوب كاتشب، أقلبهم زين. وهنا صارت جاهزة. إذا تحبون تضيفون جبن اختياري، بس هو ينطيها إضافة وطعم كلش طيب. قلبته شوية إلى أن يذوب الجبن تماما، وهسه راح أسويها لفات. يعني هذه أطيب لفة تسووها للعشاء، كلش طيبة وسهلة وسريعة، لا بيها دوخة ولا تحضيرات مسبقة ولا تتبيل. ونفس الطريقة نقدر نسويها باللحم. وبس والله خلصت وصفتنا لهذا اليوم، وإذا عجبتكم الوصفة لا تنسون اللايك والمتابعة، وبالعافية.